هذا اللحم مالتنا، ها بلش. حمودي اهلا وسهلا بك في فرع مندي صنعاء اليمن، فرع الكوت. صارت تجيب لك صينية. اليوم اريد اجرب اطيب مندي بالكوت. إيه. صارت مندي لحم. ايه هاي مندي لحم، صارت تجيب لك صينية الخاص، اللحم مالتنا خاص بتتبيله خاصة. تتبيله خاصة، يعني يختلف عن الدجاج، فالدجاج خاص بتتبيله خاصة. فالدجاج مالتنا هاي دجاجنا مفلش. راح نسوي راح نسوي لك الان صينية او منسف مرتب، درجه اولى، درجه اولى ان شاء الله. طبعا اطيب شيء بمندي صنعاء اليمن فرع الكوت التمن خاص بيهم، تمن صنعاء اليمن. محمد قبل تمن على المنسف، يلا حبيبي، بسم الله الرحمن الرحيم. هاي القطعة؟ هذا ضلوع. ضلوع. هذا زبدة. هاي زبدة، عاشت ايدك. هذا الرقبة. هاي القطعة؟ هذا اللوح. يا الله، اهلا وسهلا بكم في مندي صنعاء اليمن فرع الكوت، شارع هورة مقابل التربية. عندنا طابق ما في عوائل، هاي عندنا جلسات مغلقات، هاي جلسات يعني العوائل اللي جاي يجون هنا عندهم هاي الجلسات مرتبة واكلات طيبة بيد ابو محمد. طابق خاص للشباب وعندنا طابق خاص بالعوائل. عنوان مندي صنعاء اليمن فرع الكوت. اهلا وسهلا بكم في مندي صنعاء اليمن فرع الكوت، شارع الكورة مقابل التربية. اهلا وسهلا بكل المحافظات، اذا جيت الكوت تعالوا جربوا اطيب مندي يمني صنعاء اليمن.